اسم فضيلة الشيخ محمد خالد القاسمي حفظه الله مدير هذه الجامعة، وأرجو بل أتيقن أن جميع الزملاء يؤيدونني في هذا الانتخاب. بارك الله فيكم جميعا، آمين ثم آمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الحقيقة الساطعة أنه ما زال دأب سلفنا الصالحين أنهم كانوا لا يبدأون حفلاتهم ونباديهم إلا بذكر الله العزيز الجبار. ومن المعلوم لديكم حقا أن أفضل الذكر وأرفعه هو تلاوة القرآن الكريم الذي هو كتاب الله الحكيم، القرآن الذي نزله الله تعالى من السماء إلى الدنيا على رسوله الأمين، القرآن الذي نزل لهداية الناس إلى الطريق المستقيم. القرآن هو الكتاب الذي فيه دستور الحياة من الله الحكيم. القرآن هو الكتاب الإلهي الأخير الذي أنزل تذكرة للنفوس وإنقاذا للقلوب البائسة التي لا تفهم إلا لذائذ الحياة وشهواتها الدنيئة، وإخراجا للناس من الظلمات إلى النور. وبه يتصل العبد الضعيف بإلهه وخالقه، وبه يستنزل رحمته، وبه يهتدي إلى أقوم سبيل وأحسن طريق. فنظرا إلى هذا يجب علينا أن نستهل البرنامج بتلاوته. ولهذه المسؤولية أقدم الطلب المتواضع الشيخ المقري ولي الله أن يتقدم وينشد في تلاوة كلام الله. أقدم الطلب بهذه الأبيات: نبدأ حفلتنا بتلاوة القرآن، نبدأ حفلتنا بتلاوة القرآن الذي فاق الكتب بإعجاز بياني. والله يعلم سرا في علاه وإنما والله يعلم سرا في علاه وإنما استماع له ضرب من الفوزان، استماع له ضرب من الفوزان. المقري الشيخ ولي الله. بتلاوة كتاب الله المبين يلزم أن نحظى بمديح الرسول الأمين الذي بعث للناس أجمعين، وكان رحمة للعالمين وهداية للغاوين الضالين، الذي أوتي علوم الأولين والآخرين، وكانت له المكانة الثانية بعد ذي القوة المتين. فنظرا إلى هذه مكانته الرفيعة
يحسن بنا إلى جنابه ما يليق برفعة مكانه وسمو شانه من أزكى التحيات وأطيب السلام. لذلك أنادي الأخ محمد قاسم البلندشهروي أن يتقدم وينشد في مديح النبي صلى الله عليه وسلم. أناديه بهذه الأبيات: إذا بدا في الليل البهيم جبين محمد، إذا بدا في الليل البهيم جبين محمد، يلوح مثل مصباح الدجى المتوقد. فمن كان أو من يكون كأحمد، فمن كان أو من يكون كأحمد، مصدر للشريعة وإلى الحق مهتدي، مصدر للشريعة وإلى الحق مهتدي. وقال حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه في مديح النبي صلى الله عليه وسلم: أغر عليه للنبوة خاتم، أغر عليه للنبوة خاتم، من الله ميمون يلوح ويشهد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه، إذا قال في الخمس المؤذن أشهد. وشق له من اسمه ليعزه، وشق له من اسمه ليعزه. فذو العرش محمود وهذا محمد، نبي أتانا بعد يأس وفترة، نبي أتانا بعد يأس وفترة، من الرسل والأوثان في الأرض تعبد. وأنذر نارا وبشر جنة، وأنذر نارا وبشر جنة، وعلمنا الإسلام فالله نحمد. صلى الإله ومن يحف بعرشه، صلى الإله ومن يحف بعرشه، والطيبون على النبي المبارك يحمد، والطيبون على النبي المبارك يحمد. محمد قاسم البلندشهروي أن يتقدم وينشد في مديح النبي صلى الله عليه وسلم.